السلام عليكم خاوتي، اليوم نقدم لكم اغنية الراي، ان شاء الله تعجبكم. تنساو j'aime، abonner، commentaire. قبل نبداو، مانيش نغني بصح حبيت نغني، ما تضحكوش عليا. اسمع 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 اسمع، يوصلنا message يعني نسيتك ونحيتك ما يوصلنا message يقولوا بلي نسيتك ونحيتك من راسيا، نزيد نعطيلكم صايا يبالك ديها بيا، يا ولدك سميها ليا، يا ولدك سميها ليا، يخرج لك زعيم راجل، يا يخرج لك زعيم راجل. انتي خاينة وتكذبي وما تعاشاش انا وياك، يا وانتي خاينة وتكذبي يا ما تعاشاش انا وياك، ما كيش ما فيك ريحة الألفة، يا ما كيش وما فيك ريحة الألفة، وما فيك ريحة الألفة. يزيدي سقسي عليا زيدي، يا وزيدي سقسي عليا زيدي، يقولوا لك زعيم راجل، يا يقولوا لك زعيم راجل، يا وزيدي سقسي عليا زيدي، يا وزيدي سقسي عليا، يقولوا لك بلي صغير وزعيم، يقولوا لك بلي صغير وزعيم. désolé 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 désolé، ما كيش هنا يا ودي، ما كيش هنا، انتي سلعة فازدة والزبون يجي جديدة، يا والزبون يجي جديدة. نتمنى يكون ال message معك. ايه اسمعها كامل، اسمعها اسمعها. يوصلها message يقولوا لها يبلاني نسيتك ونحيتك من راسيا، يبلاني نسيتك ونحيتك من راسيا، يا زين عطيتك وصايا يبالك ديها بيا، يا ولدك يسميها ليا، يا ولدك زعيم راجل، يزيد عطيك وصايا يبالك ديها بيا، يا ولدك سميها ليا، يخرج لك زعيم راجل. انتي خاينة وتكذبي يوم تعاشاش انا وياك، يا انتي خاينة وتكذبي يوم تعاشاش انا وياك، ما كيش ما وما فيك ريحة الألوفة، وما فيك ريحة الألوفة. ايوا désolé désolé ما كيش فحلة، désolé désolé ما كيش فحلة، انتي سلعة فازدة والزبون شي جديدة، والزبون شي جديدة. نتمنى يكون ال message الحق. ايه النهاية. إن شاء الله تكون عجباتكم الأغنية. مانيش غناي بصح بغيت نغني، ما تضحكوش عليا. ميرسي.